اهلا اهلا معتصم حبيبي، ليه تاخرت؟ صاحبنا معتصم طبعا انا عازمة على العشاء، جاي يتعشى معنا. وسهلا عمي، اهلا وسهلا. معتصم من رام الله. اجدع ناس اهل رام الله. على راسي حبيب قلبي، على راسي. شو هذا حتى واصل تعزم له الناس، تعزم لي هو يا زلمة. نفسي اكل لحالي، انا نفسي اكل لحالي. كأنك بتحكي مع عم عني يا عم. لا يا عمي والله بتعرف شغله، بقول له والله احلى، بقول له شخصيته حلوة، منين جايبه هذا صح؟ حسك انك تحكي عنه. لا لا لا، شو قلت لك انا؟ قلت لك شاب ادمي. تفتنش. قال لي انك حليوه، وقال لي شخصيته حلوة، قال لي هات ناخذ موديل للمحل هيك. اهلا وسهلا، تنصل الدار بس. والله ما بتحكي عني يا عم. لا يا عم بحكيش عنك يا عم، بحكيش عنك يا عم. والله حاسك بتحكي. يا زلمة حتى لما اجيبك على مطاعم لبنانية بتظلك قديم. ساحبك على رام الله، اطعميك بمطعم لبناني، موصي لي شوربة عدس فريكي يا زلمة. mushroom mushroom، طلع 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 mushroom. يا زلمة mushroom mushroom، انا والله ما تحطني باليابان غير اضل زلمة قديم. لازم تتطور شوي. لازم تتطور، رام زلمة باكل mushroom. قول لصاحبك يسكت مش طايقة. كأنك بتحكي عني يا عم. لا يا عمي بحكيش عنك يا عم، انا بحكيش عنك يا عم. طلعنا من المطعم.